السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومتتبعي قناة فتي حسن تشيرف. ليلة سعيدة، كلكم بخير هانيين، أحوال طيبة الحمد لله. كيفاش جاكم التحليل اليوم إخواني أخواتي؟ كيفاش جاتكم لا سيليكسيون لا بوط نوار لا ديرنيير مينيت؟ كي كانت الأمور؟ اش بالكم في داك الكات اللي هضرنا لكم عليه؟ وي، ياك تقب تيرسي. على اي نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، واخا غير بدي بونيس تروا بحالنا اليوم. درنا واحد الفرطه اليوم في التيرسي، كنا غنشدو لوردر ديال التيرسي ساعه، درنا 13 اكس اكس. دوماج كون درنا اكس 13 اكس كان غادي يطيح اوردر وديزوردر، مي درنا 13 دوز اكس. الاخوان بصحتهم وراحتهم، جوج ديال الديزوردرات ديال التيرسي الواحد. وبالنسبه للكانتي ما خديناش الا لي بونيس تروا. الحمد لله، كما كنقولوا ما كنخسروا شيء، وخا بنادم كيرد غير رزقو ويبقى رابح شي بركه، راه بخير. رغم ذلك اليوم الحمد لله بالنسبه للديزوردر ديال التيرسي دار مزيان تبارك الله. الامور كانت بخير وعلى خير كيف ما بغى يكون الحال. واخا داك الكنز كان عندنا ما توظفش مزيان، معليش، المهم ما دارش خاويه. الحمد لله، نتمنى انكم حتى نتوما تكونوا استفدتوا بلي بونيس تروا، لان اليوم كان فيه شويه ديال الدغل، وما كانش كيفاش غادي نفسرها، لان جبدنا الكات كما كنقولوا بالبحث وبالقرايه، ورا قلنا لكم بالضبط اشنو كاين. الكنز جبدناه، مي انا كنقول لك ما عرفنا شنو وظفوه، حيت في الكينتي كان هو الكات على برا. بون المهم نساو هذا، لان بالنسبه لابواط نوار عطات 6 و 7. بالنسبه لا ديرنيير مينيت 6 جات 5. بالنسبه للاكومبانيون جا 13 دوزيام، و 6 و 7 سيتادير 7 و 13 و 6. هنايا 6 و 13 7 هو فين كان عندنا، هزيناه حطيناه هنايا، وهذا 6 صدقنا حطيناه هنا، هو الكط اللي هضرنا لكم عليه. دونك على العموم اوني ساتيسفي من هذا الشيء هذا. كنتمناو انكم حتى نتوما تكونوا كذلك، ونتمنى كذلك اننا نكونوا كنفيدوكم. دونك اخواني غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديال الكينتي ديالنا ديال غدا، اللي غادي يكون في اونغن.
كينتي ديال لو 4/7/2020 اللي غيكون في اونغن اتلي ريونيون 1 كورس 3 2875. الروكيل غيكون ابارتير من نيميرو 10. تيران صابل بلا كورد اغوش 14 بارطون. الديبار غادي يكون مع 2:15 بالتوقيت ديالنا د المغرب الحبيب. الكورسة رغم سهولتها فهي صعبة، كما كنقولوا السهل الممتنع. عندها لانديس 6. اتونسيون، ردو تاهي منها البال. علاش؟ لان لا بريمير ليني كلهم عندهم حظوظ، لا دوزيام ليني عندنا فيها 3 شوفو اللي ممكن يقدر يجي منهم واحد، وإلا اقتضى الحال وكانت كورسة زعما شوية هذا بعكا راه غيجيو 2 من لا دوزيام لين. هادشي علاش كتكون الكورسة بحال هكا صعيبة، لأنها كيكون لو نيفو متقارب. نتمناو أننا نكونو قد حللناها كما قال شي واحد اليوم، ماشي بالقراية هي، مي بلا قراية ما يكون والو. دونك غادي ننتقلو ان شاء الله للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بلو نيميرو 1. هاد لو نيميرو 1 نانا فيميلا عندها 8 سنوات، فيميل دو 8 ans. ني با ريغوليير مي بارفوا كدير دي سوربريز، الكراي دي سوربريز دو طون اوتر. درت هاد الباركور مرة وحدة ما جابتوش، سيتادير 0/1 سور سو باركور، مي لا ديستانس ما عندهاش معها مشكل، il détient لا ديستانس. غادا تكون محيدة الصباب الطبربعة بور لا تروازيام فوا في لا كارير ديالها. يعني هذه المرة غتكون جو بونس الرابعة ولا الثالثة اللي غادا تحيد فيها لي فير ب4، تحيد الصباط يعني في المسيرة ديالها. هاد نيميرو 1 إلا بقات في لي بون زالور ساج ما جات في لا بريمير لين وركب عليها القناص كما كنقولو طومه، راه بو كريي اون بيل سوربريز في الكورسة. انا قلت لكم ا كونديسيون الا بقات ساج وما هزاتش رجيلات. دونك غنحاولو اننا ندخلوها لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انها تبقى في لي بون زالير وما تخذلناش وتكون في لاريفي. غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3. هذا الرقم 3 مال عنده 7 سنوات، جينيتور فحل، عنده 7 ans، ني با ريغوليي مي 1/1 في هاد لو باركور. هذا دار هاد الباركور مرة وحدة جابو، ما عندوش مشكل بالنسبة للصباط كيمحيدو كيمخليه، يعني ما عندوش مشكل، سوا فيري سوا ديفيري ما عندوش مشكل، كي يجري بهم هكا بجوج.
جا اون بروميير لين. هاد التروا اذا دار ان بون باركور وبقى حتى هو ساج، كونوا على يقين انه غادي يكون دون لي 5. دونك غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وكنتمناو انه يكون في لا كومبينيزون بلاصي ان شاء الله. بالنسبه للكونكيرون سويفون غيكون هو الرقم 4. هذا مال عنده 10 سنين، بدا يشرف شويه بحالي، ريغولي، مي عنده اون ميوزيك ادون دو سي. هو ريغولي ولكن لا ميوزيك ديالو ني با ستابل. عفوا، مرة طالعة مرة هابطة. دار هاد الباركور 7 ديال المرات. في هاد التيران هذا جاب منه 5، دونك 5/7 سو باركور. بيان سيتي في بريمير لين، يعني جا في لا بريمير لين راه مزيانة. مي المشكل اللي عنده اون رونطري، يعني راه هاد لا رونطري ديال غيكون ابسون إليا 5 هادي هو ابسون. وي باردون، 5 موا هادي هو ابسون، يعني 5 شهور ما جراش. إلا كان موجود و بيان بريباري عند مواليه راه il peut se placer ويدير شي سيربريز. انا قلت لكم هو عود مزيان، واخا عنده 10 سنين. ريغولي، واخا لا ميزيك ديالو ماشي هي هاديك. جا اون بريمير لين، عنده 5 سنوات. باردون، المشكل هادي عنده 5 شهور هادي ما جراش. نعاود لكم، الا كان موجود عند مواليه و بيان بريباري وبقى في لي بون زالير غادي يكون اوتوماتيكمون دون لي 5. سينو الغالب الله. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هذا تا هو فحل مال عنده 8 سنوات. هذا كان شويه ناقص في لي زالير ديالو، دابا رجع مزيان. ولا ريغولي في هاد الاخر. كيكون مزيان دير فيه دي كات. دار هاد الباركور 2 مرات جابهم، سيتادير 2/2 سو باركور. جا في لا بريمير لين، سي تري بيان. حتى هو المشكل ديالو الرجيلات. سيل ريست ساج راه il peut prendre une bonne place فهاد لو كينتي هذا، مي ا كونديسيون تا هو يبقى ساج. وكنتمنى يبقى ساج، وكنظن انه غيبقى ساج وغادي يكون في لاريفي ان شاء الله، والله اعلم. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا مال تا هو فحل جينيتور، عنده 9 سنوات، 9 ans. دار هاد الباركور 3 د المرات، جاب منه وحده. سيتادير 1/3 سو باركور. ني با ريغولي، مي كيكون مزيان دير فيه دي كات بحال غدا ان شاء الله. دار في لو موا 6 اون كورس دو رونطري ابري 5 mois et demi دابسونس، 5 شهور ونص كان جالس. دار 6ème، دارها في فانسن في لا كروند بيس 2850. دونك إلي بري
على هاد الحساب هذا. ما كنظنش غيكون 100%، مي او موان غيكون واحد 80%، مي مزيان. تا هو الا بقى عاوتاني صاج راه غياخد اون بون بلاص، خصوصا هو ان لو مونتور ديالو او لو بيلوت ديالو عنده لي زوردر باش يديه بواحد الطريقه اللي هي اوفونسيف، سيتادير غادي يتكا عليه من دو ا زد، من الديبار حتى لاريفي، يا اما ويا اما. بحال غنقولو حنايا، بحال غتقول بغيت تقول غيسوقو بعنف، بجهاله. وإلا دار هكا، هاد لوسيس دار هكا كما كيقول مولاه بانه عاطي الاوامر للبيلوت باش يتيري به مزيان، باش يسوقو بواحد الطريقه اللي هي اوفونسيف كما قلت لكم، راه تقدر تهز لو ريتم ديال الكورسه. وإلا مشات تهز لو ريتم ديال الكورسه كنظن غادي يكونوا فيها لي زانسيدون، ماشي لي زانسيدون لا قدر الله مثلا ديال هذا غيتضرب مع هذا ولا هذا، مي لا، لي زانسيدون في الهزان، يوقعوا فيها دي بروبليم في الهزان في الرجلين. نتمنوا ان الكورسه تمشي في لي بون سيركونستانس. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر نيميرو اللي هو الرقم 8. هاد لو نيميرو 8 هونغر، عنده 8 سنوات. هونغر دو 8 ans ني با ريغوليي، ولكن كيكون مزيان دي فيري دي كات بحال غدا. مي بارفوا il crée des surprises. هاد الويت هذا هو ني با ريغوليي، يعني كي ديسكاليفي جوج مرات يجي مره، ولا ديسكاليفي مره وجوج مرات، او ديسكاليفي 3 المرات ويجي 4 المرات، يعني عنده مشكل في لي زالير ديالو. هادشي علاش ملي كيبقى الصاج كيتقوى الكورسه، سيرتو انه داير هاد الباركور هذا 3 المرات، جاب منه جوج، وعاد جا اون بريمير لين وكيتفاهم مزيان مع لو مونتور ديالو، مع لو بيلوت ديالو اللي هو الرافع. دونك اتونسيون اسويت، راه الا بقى في لي بون زالور اتونسيون الو، راه يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت، سوا غانيون سوا دوزيام، ا كونديسيون الا بقى في لي بون زالور. دونك هاد الويت هذا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص ان شاء الله. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9، مال جينيتور فحال عنده 6 سنوات. هذا سي ان ايترونجي كي ريغوليي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم، مخير دي فيري دي كات بحال غدا. ديبوت في هاد لا بيست، مي ماشي في المسافه ديجا داير فيها مزيان دي زوتر بوديوم. خصوصا انه فين ما كيجي لفرنسا هاد لو نف كيتقضى في ليسات، يعني ما كيجيش غير هكاك، غير هو ملي كيجي ما كيجيش على كورسه وحده، يعني كيدوز واحد المده.
دونك حتى غدا راه ممكن يتقدى، سيرتو لا تادبطا مع البروفيل ديال اونغن مع لا بيست الى وعاد جا في لا بريمير لين. الا تادبطا مع البروفيل ديال هاد لا بيست هادي ديال اونغن راه يقدر يدير شي سيربريز في لاكورس ويقدر يكون اون تيت. علاش لا؟ مي خصو يتادبطا مع لا بيست. دونك خوتي الى هنا نكونوا قد انتهينا من التحليل ديال لي شوفو ديالنا، مي باختصار لان كاينين دي زوطر شوفو غادي نلقاوهم ما هضرناش عليهم، مي حنا اختصرنا ولكن غادي تشوفوهم ان شاء الله. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال الكينتي ديال غدا اللي غادا تكون كالاتي. لي وي نيميرو دو لاشين فاتحة سانتير بور لو كينتي دو 4/7/2020 à Engen 100 3 5 8 9 1 6 10 et 14. أعيد 3 5 8 9 1 6 10 et 14. الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سانتير الخاصة بالكينتي ديال 4/7/2020 هم 3 5 8 9 1 6 10 و14. 3 5 8 9 1 6 10 و14. بالنسبة لي سيربريز غادي يكونوا هما الكات والست. سيربريز غادا تكون الكات والست. والاخوان اللي غادي يجروا ان شاء الله بالاكس وداروا اون بون باز يخسروا واحد 12 درهم على داك 12 وداك السبعة. ممكن انكم الا لقيتيلو شي بلاصه هنايا شي واحد ما عندكمش من هادو، الا ما عندكمش شي واحد من هاد 8 هادو غادي تدخلو في بلاصتو هذا لو ست. لو ست خصو يدخل لهنايا في بلاصة شي واحد ما عندكمش. وبالنسبة للودوز رشو بيه اون سي جامي عندو اون كروند رونطري، مي اون سي جامي الا كان بريباري مزيان عند ماليه راه يقدر يدير شي مفاجأة. بالنسبة لداك لوست راه عندنا في التحليل ديالنا، مي باش قلتلك غادي نختصرو راه ديجا داير هو 2/3 في هاد الباركور هذا، وجا اون بريمير لين وعود مزيان، مي حنا عمرنا له البلاصه ديالو هنايا وردينا هنا. نتوما اللي ما عندوش شي واحد من هادو هما هاد لي ويت هادو ممكن انه يدخل له 6 ويردو منه البال استمبرا في شوفال. وكما قلت لكم داك لودوز الاخوان اللي كي زعما كيديروا لي باز ممكن انهم يخسروا عليه واحد 12 درهم. بالنسبه لابواط نوار وما يتبعوها غادي نحاولوا ان شاء الله نخليوها لكم حتى لغدا قبل الكورسه وندوزو لكم ما تبقى. لابواط نوار العلبه السوداء ولا ديرنيير مينيت وما يتبعوها، ولا كانت شي مفاجاه ان شاء الله في الكورسه. اخوتي خواتاتي ما تنسوش الدعم ديالكم، الله يجازيكم بخير بلي لايك، وهذا راه كرم منكم وليس امر منا، لان ديك جيم راه كتهمنا وكتشجعنا وكتدعمنا وكتحفزنا وميمطون وكتجعلنا اننا نخدمو اكثر واكثر. وبالدعم ديالكم والتشجيع ديالكم راه حنا هنا
وديما قدامي إن شاء الله، ولحد الساعة راه الأمور غدا بخير وعلى خير. نتمنوا أنها تتحسن كتر وكتر، والله يوفق والله يجيب التيسير، وتصبحوا على خير، وإلى اللقاء في الفيديو القادم إن شاء الله. وما تنسوش دعواتكم لأخوكم فتحي حسن، وكنشكر كاع الناس اللي كتدعم القناة وتشجعها وكتدعم فتحي حسن وتشجعو، سواء من بعيد أو من قريب. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء.